دليلة اتقتلت. انا قلبي حاسس انها اتقتلت. اتقتلت من غير اي ذنب. لا، كل ذنبها ان انا ابوها وان انت اخوها. دفعت الثمن عندي وثمن غبائك. عملتها في حياتها، ما قدرتش اساعدها يوم، وفي الاخر اتثبت انها تموت بالشكل ده. بنتك ما اتقتلتش، بنتك خلعت مع ابن الكبير، خلعت وسابت لنا العار والفضيحه اللي تستاهل عليهم الذبح. انا كمان رايي من راي حسين. حرام عليكم، حرام عليكم، بعد كل اللي حصل لها من تحت راسنا وبرضه بتيجوا عليها. ورحمه امي ما حصل لها حاجه، وتستاهل كل اللي انا هعمله فيها. مش مصدقك، ومش هصدقها غير لما اشوفها بعينيا. مش هصدقها غير لما ترجعها لي يا ابني. اقول لك اعمل فيها اللي انت عايزه، بس رجعها لي، رجعها لي يا حسام، رجع لي بنتي. كمان كنت فاكر ان انا خطفت بنت سليم وقتلتها. عارف يا سليمان، عارف ان انت مالكش دعوه بالموال الازرق ده، وعارف ان الموال الازرق ده سليم هو اللي غناه. عارف، عرفت كمان ان عندي حق وان عيدة سليم دي ما تتنسبش. عرفت، عرفت، عرفت متاخر، بعد ما ضريت ابنك وضريت نفسك ضرر ملوش علاج. سامحني اخويا، انا ماليش غيرك.